السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل المؤمنين فائقين درجة، والصلاة والسلام على النبي الأمي الذي قال من تشبه بقوم فهو منهم، وعلى آله وصحبه الذين كانوا صالحين إيمانا واعتقاد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالنبي المحترم صلى الله عليه وسلم يقول بسورة واضحة ملموسة: من تشبه بقوم فهو منهم. من تشبه بقوم فهو منهم. ليس الاحتفال الموقر وسادة الأجلة. إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية مختصرة حول موضوع التشبه بالكفار. فالرجال الذين آمنوا وعملوا بالصالحات إن الله تعالى جعل الكفر بالله أبغض من كل شيء. لذلك هم الذين سيعاقبهم الله الجليل القهار في الدنيا والآخرة، وهم شر البرية، وهم أشرار خلق الله تعالى. لذلك ورد في الكتاب الذي لا ريب فيه إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا بالصالحات وأولئك هم خير البرية. هذه الآية الكريمة تدل بالإذاعة على أن المسلمين الصادقين هم خير البرية وخير خلق الله تعالى يوجد في العالم. وعكس ذلك إن الذين كفروا بالله ومرقوا من أمور الدين وهم شر البرية وشرار خلق الله تعالى. وما